اللي بالنفر عمي، العالم تصعد يوميا ويانا. شو زايدة تحكي؟ انت حكي زايد تحكي، تعطيني كم. بغداد جئتك كالسفينة متعبا، أخفي جراحاتي وراء ثيابي. أنا ذلك البحار أنفق عمره في البحث عن حب وعن أحبابي. بغداد طرت على حرير عباءة. طابين للتفتيش انا باقر، ويقولون بغداد ما تتطور. بعد تنظيم مال ملعب الحبيبيه، هاي شوف الناس. باقر، شنو رايك بالترتيب؟ طبيعية، كل الجمهور يدخل بكل انسيابية. لا اكو تدافع، لا اكو شيء. سباحة، لا. اي، لا اكو تدافع، لا واحد وقع هنا. هاي انا باقر راح نروح على مقاعد ال VIP، همسة ماجد و واسطاتي وواسطاتي. شديت الراية على زنودي، وللوطن يا روح جودي، وما ننسى الوطن يا يمه، ولعيون نشد الهمه. بالملعب مال الحبيبيه، والكهرباء ما تطفى طبعا، احنا مو بالبصرة قابل حتى تطفى الكهرباء، كهرباء موجود. شنو الكهرباء هم طفت؟ وين احنا، بالبصرة؟ ها بصره؟ معذور يا موطني، حتى بنشيدك حزن. ما ردنا منك خبز ولا ردنا منك حلم، بس ردنا منك وطن. معذور، مبروك يا موطني، بيك اليتامى غفت. معذور، جفك بطأ، صار التقاطع حضن. ردت اسالك. يعني شوف الكرم العراقي، شوف الكرم العراقي وين وصل. رجال اصلي. برتقال عراقي وزعهم بالملعب، باع الغيرة العراقية باعوا. شكو، شنو هاي صار؟ اوه. الكويت دش الملعب. الكويت دش الملعب. الكويتي. الخلايجه دشوا الملعب. جاينا من المحرق دش الملعب. على كيفكم ويا الخلايجه؟ شاهد كرم العراقي يلزم الخليجي بالملعب وما يكتله. هاي من إيده، من السيد. يا لا احد يرمي، لا احد يرمي، يا لا احد يرمي، كلهم مذنب. فوت شوف اخواننا الخلايجه متونسين بالعراق، نقول لهم اهلا وسهلا وحاب نرحب بيهم. كلها ترقص، حتى الخليجيين يرقصون. مو شنو هاي التايرات دخانيه دخانيه، راح يعرقون اليوم. طبون شك حق الموت. الطبون شك حق الموت اليوم، اليوم حرق، اليوم الشوارع نقطعها. وينو وينو وينو؟ الدنيا ما تسوى بدونك. ابوي ابو حالي، ابو حالي، ابو حالي، بالكيك يسوي. انت عماني؟ انت قومي؟ انت قطري؟ انت عراقي؟ حصريا لقناة مذكر قال فرد تابوت لتوثيق الشعر الشعبي. نتمدد اثنين وينشد الجناز ميتكم منين؟ لا لا، يلا تعال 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 تعال. شنو هاي؟ شنو عمي؟ ما تدفانه. تموت، بس لو تسوي نسكر والله لا. لا، يلا يلا. والله يموت. لا عمي، قول يلا. عرف لحيتك اللي معوقه. صدق والله. هسه العالم ما ادري شنو، ما ادري، سبحان الله، ما ادري ايش صار بيه. تغير خويا، اكو شيء تغير بالعرق، العشائر تغير، ما ادري سببها الحواسي، ما اعرف. حرم النار على عيني. يقول بسم الله الرحمن الرحيم، عينان لا تمسهما النار، عين بكت في خشية الله وعين ماتت تحرس في سبيل الله. هذا الله محرم عينه على النار، فكيف ما انت تافه قاعد بالبيت؟ دويثه، عشا السامع.